نفذ الجيش اللبناني حملة مداهمات في حي الشراونة في بعلبك بحثا عن المخطوفين الفلسطيني أحمد دياب واللبناني نزيه نصار.